بدمك وبروحك بتجود لترضي الرب المعبود، بالدنيا مرفوع الراس وعند الخالق فرحة وعيد، ونيالك يا الشهيد تعال افتح له طريق بس يصوروا شوي. تعمر بلدي من جديد. شباب افتحوا له شوي، افرد عن وشه شوي. دفن الشهيد بإذن الله تعالى هيثم منصور عبيد 25/3/2013، استشهد آثار قصف عليه برشاش الصواريخ ليلة أمس. يا الشهيد موعود تشوف السحابة حمزة مع ابن الوليد، ونيالك يا الشهيد. نحن شعب ما بينهان، الشهادة عنا عنوان، نحن بنفرح للشهيد، أبوه بيعمل له عرس وأمه بتعزم الجيران وبتملي الدنيا زغريد، ونيالك يا الشهيد. فاتحة إلى روحه وروح كل الشهداء. بسم الله الرحمن الرحيم. بلا بلا في مي، هات بلو. شباب من عندكم البلوك، افتحوا له مجال شوي بس. اللهم إنا نسألك بسم الله يا رب بدموع الأمهات الأطهار وبالأطفال الصغار وبالشيوخ الركع الكبار أن تعجل في هلاك بشار وأعوان بشار، وإن جهنم قد ملت من الانتظار. تكبير، الله أكبر.